Salut à tous et salut à toutes. Salut mes chers élèves, j'espère qu'on est au top, Inch'Allah Ta'ala. Et merci, premier mot, de me rejoindre à cette nouvelle vidéo dans laquelle on va voir une nouvelle leçon très importante pour vous, pour les élèves de 3e année collégiale. وبالنسبة حتى للتلاميذ ديال الأولى بكالوريا هاد لا لوسون ديال لا كونجوغيزون راه سي تري سامبل وراه سي تري امبورطونت بالنسبة لكم. دونك غادي نبداو على بركة الله الدرس ديالنا اللي هو لو باسي سامبل. فين غادي نحتاج اخوتي انا الباسي سامبل؟ الباسي سامبل بالنسبة للتلاميذ ديال ثالثة اعدادي غادي يحتاجوه باش يكتبوا لنا واحد لا نوفل. تري بيان، يعني انت مطالب انك باش تكتب لنا واحد القصه قصيره في الماضي، دونك ضروري خصك تستعمل لي طون دو ريسي اي لو باسي سامبل parmi لي طون دو ريسي. كوا دوطخ بروفيسور كذلك يقدروا يعطيوكم في دي كيسيون ديال هما ديال لا لونغ في الريجيونال ديالكم، ويقدروا يقولوا لكم كذلك تقدر تصرف لنا في شي زمان من هاد الازمنه وغادي يكون لي فالور ديال الباسي سامبل والامبارفي، يعني فوقاش نستعمل انا الامبارفي وفوقاش نستعمل انا لو باسي سامبل. وهذا واحد لا فيديو اللي غادي يكون مستقبلا على القناه في القريب العاجل ان شاء الله. اللي محتاجو يخلي لي في لي كومونتير ونبداو على بركه الله في لو باسي سامبل. هاد لا فيديو الدراري غادي نعرفوا نصرفوا وغادي ناخذكم ان اكزامبل واحد 8 ديال لي فيرب اللي هما لي 4 بروميير فيرب غادي يكونوا لي فيرب دو بروميير جروب بلس لو فيرب الي. دونك هنا غادي نهضروا على لا تيرمينيزون اللي كتكون ديال الباسي سامبل في لي فيرب كي سو تيرمين افيك او ار. دونك هنا عندي الي ان فيرب كي سو تيرمين افيك او ار، واخا هو واحد لو فيرب ديال التروازيام جروب فاننا كنخدموه على اساس انه فيرب اللي كيسالي ب او ار وكنطبقوا على نفس القاعده. سوبريمي، chercher, penser, négliger, voyager, ajouter, nettoyer. Donc tous les verbes qui se terminent avec ER غنطبقوا عليهم هاد القاعده. قاعده سهله وبسيطه وماشي شي حاجه. دونك دائما شنو ندير؟ عندي فعل كيسالي ب ER، شنو غادي ندير له؟ غنحيد له هاد ER وغادي نجي لهنا وغادي نكتب آل. كذلك في تو غادي نكتب آل، كذلك في إيل و آل غادي نكتب آل، كذلك في نو غادي نكتب آل. Vous, كذلك on va écrire al. كذلك في il avec s et elle avec s on va écrire al. Très bien. Donc هذا هو لو فيرب aller محيدين الحسو او ار. علاش؟ حيتاش غادي نصرفوا الحبيب ديالنا في لو باسي سامبل. دونك عقال معايا على الباسي سامبل. وشنو غادي ندير دابا؟ واحد الحاجه واحده اخرى، واحد الحاجه اللي هي مهمه، غادي نمشي نحط لا تيرمينيزون ديال لو باسي سامبل ديال الافعال اللي كيساليو ب او ار. اي لا تيرمينيزون ديال الافعال اللي كيساليو ب او ار. علاش غير الافعال اللي كيساليو ب او ار؟ لان لا تيرمينيزون بالنسبه للباسي سامبل ما كايناش غير وحده، ما كايناش غير جوج. خليك معايا متبع السلسله باش تفهم، لانه من اقصح الازمنه اللي تقدر تتعلم تصرف فيهم. غنهنيك منه، غنردو لك شلاضه صافي. دونك ركز معاي وتثبت معاي وحاول ديما تجيب واحد الورقه والستيلو. تري بيان، غادي ندوز لا تيرمينيزون. دونك لا تيرمينيزون ديال الافعال اللي كيسالوا لنا باي ار غادي نمشي لهاد ال وغادي ندير ا اي في جو وغادي نجي لهنا وغادي ندير ا اس وغادي ندير الايل وغادي ندير ا وغادي ندير النو وغادي ندير شنو غادي ندير ات وبيان ام نو زالام فو زالات. هنا تكون عندي ات. دونك هنا شنو غادي تكون عندي؟ غتكون عندي ار او اكسون ار او ان تي. دونك تري بيان. كيفاش غادي نقرا لو فيرب؟ غادي نقراه جو الي ما جاياش، اذا التقى ساكنان فاحذف ما سبق، وهنا عندي لا بوستروف وغادي كتولي تقرا جالي tu as là, je m'excuse, il alla, nous allâmes, vous allâtes, ils allèrent. Très bien. صافي استدغي لهادشي. نزيدو نطبقو كذلك في لي زوتر فيرب. عندي كذلك هنا لو فيرب سوبريمي، كذلك غادي نحيد الحس او ار وغادي نجي وغادي نكتبو كيف ما خصو يتكتب هنا سون او ار. سوبريم كذلك غادي نعاود نكتبو هنايا. دونك كيف ما كتشوفوا الدراري القاعده راسي تري سامبل، خص غير اللي يدلك عليها واللي يحطها لك في عقلك واللي يعطيها لك بابسط الطرق باش انت راك ذكي، ماشي انت مكلخ، ماشي انت ما كتعرفش تقرا، انت راك كتفهم، خص غير اللي يشرح لك مزيان. دونك تري بيان. دونك جو سوبريم. دونك شنو غادي نديرو؟ لا تيرمينيزون يلا ركز معايا نحفظوها دابا حنا. سي ا اي زيد سي ا اس
زيد سي ا زيد سي ات ودائما فنو راه كندير على ا لا لاكسون سيركونفلكس فو كندير دونك هنا سيل فو بلي عندنا ام جو ميكسكوز هنا كندير ات تري بيان وهنا كندير ار تري بيان هنا الدراري عندنا ام وهنا ات تري بيان وهنا ضروري ندير لاكسون سيركونفلكس دونك غادي نقراه je supprimais tu supprimas il ou bien elle supprima ne supprimat ou bien nous supprimâmes vous supprimâtes ils supprimèrent très bien متفقين معاي ما عندناش المشكل ندوزو الان نوتر فيرب ندوزو دابا لو فيرب chercher qu'est-ce que ça veut dire le verbe chercher c'est فعل بحث كذلك حتى هو غادي نكتبو sans er sans er cherche كنظن باللي زدتي فيها الساد القضيه باينه وانت زايد كنطول لنا في لا فيديو وزرب الساد ها انا كنزرب الحبيب انا عندي بيك الغرض تحفظ لي لا تيرمينيزون دابا ما توليش ترجع تشوف فيها دونك شنو هي لا تيرمينيزون سي ا اي عقل معاي سي ا اس عقل معاي سي ا زيد عقل معاي سي ام عقل معاي سي ات عقل معاي سي ار عقل معاي تري بيان سي ار تري بيان برافو علينا خوتي حنا صوبنا 4 الافعال وانت وليتي كتعرف تصرف في كاع لي فيرب اللي كيتسالاو لنا ب ار نمشي كذلك لو فيرب بونسي ولا هو لو فيرب فكر ولا يظن والدراري هنا لو فيرب بونسي راه باغمي لي فيرب دوبينيون يعني باغمي من الافعال اللي كنعبروا بهم على وجهات النظر ديالنا غادي نجي لهنا وغادي نكتب بونس وكاينين كذلك دي زوتر فيرب اللي كنقدروا نعبروا بهم على وجهات النظر ديالنا هاد ما كاينينش كاين بحال كخواغ كاين بحال استيمي كاين بحال هادو سو سون لي فيرب اللي كنعبروا بهم على الراي ديالنا اسكون نابيل لي فيرب دوبينيون دونك انا كتبت هنا او ار خديتي لك معلومه في وسط الحصه حيدت او ار غنحيد او ار وغادي نجي لهنا وغادي نكتب لا تيرمينيزون سي ا اي ركز معايا AS, غادي نكتب هنا AS, tu penses ça, il pense ça, nous pensâmes, très bien, vous pensâtes, il ou bien elle pensèrent, très bien الدراري très bien الدراري دونك هنا كاع الافعال اللي كيساليو لي ب ار شنو كندير ليهم كنحيد لهم الاو ار او ميم طون كنزيدهم لا تيرمينيزون اللي هضرنا عليها ا اي ا اس ا ام ات ار عقل على لا تيرمينيزون دونك ندوزو دابا لحاجه واحده اخرى وندوزو لي فيرب كي سو تيرمين افيك اي ار نحيدو علينا هاد الورقه وندوزو للافعال كي سو تيرمين افيك ER. عندي le verbe finir ou le verbe réussir. هاد لي دو verbes ce sont deux verbes de deuxième groupe. هادو جوج الأفعال اللي هما فعلين من deuxième groupe وكيساليو لي ب ER. كذلك شوف السهولة فين كتجلد لا كونجيغيزون حنا كانوا معقدينها علينا وكيقولوا لنا سير حفظ لا كونجيغيزون. سير حفظ لا كونجيغيزون. السير حفظ لا كونجيغيزون. بلا ما تقول لنا حفظها صاحبي راكم عقدتونا. دونك نتابع ها فين ركز معايا فينيغ شنو غندير له عاوتاني هذوك الافعال اللي كيسالوا باي ار غادي نحيد الحسو اي ار وغادي يبقى هنايا فين افين والتافين راك صاحبي والتافين وركز معايا وفين والتافين راك الغزال تري بيان كذلك غيوسيغ بلاتي انا حطيت لك لا تيرمينيزون ديريكت كذلك غيوسيغ شنو هو غيوسيغ سيروا الوليدات الله ينجحكم كاملين وربي يوقف معاكم ويا ربي في هذا النهار ويا ربي اللي كيسمع جميع لي فيديو يهبط يقول امين في لي كومونتير الله يسخر لكم الوليدات والله ينجحكم والله يسمعكم خبر الخير وان شاء الله راكم غتفرحوا في التالي العام وتفرحوا المهمات ديالكم نكملوا غيوسير لانه هو فعل النجاح شنو تا هو غادي ندير له غادي نحيد له غي اي ار غادي نحيد له اي ار شنو غادي نحيد له اي ار شنو غنحيد له اي ار غيوس تري بيان غيوس زيد كذلك هنا غيوس وحنا سالينا هادو بلاتي ما نهضروش عليهم تري بيان دونك شنو غادي ندير هنا غادي نزيدهم لا تيرمينيزون دابا استاذ عافا قول لنا استاذ سولك سؤال جاوبني واش الحبيب واش الغزال غنستعملوا لا ميم تيرمينيزون واش غادي نستعملوا ا اي ا اس ا ام ات ار لا ما غنستعملوش هاد لا تيرمينيزون هاد لا تيرمينيزون د الباسي سامبل
حنا حنا تاعنا كنصرفو في الباسي سامبل اياها الحبيب، ولكن لا تيرمينيزون ديال لي فيرب اللي كيساليو لنا ب ار مبدله على لا تيرمينيزون ديال لي فيرب كي سو تيرمين افيك اي ار. تري بيان تري بيان، وركز معايا. كاع لي فيرب دو دوزيام جروب كتطبق عليهم هاد القاعده، كتجيبهم لهنا وكتزيدهم لا تيرمينيزون. شنو هي لا تيرمينيزون ديال الدوزيام جروب؟ عندي اي اس، عندي اي اس اياها الساد، ما بقاتش ا اي ا اس، لا ولات اي اس، ولات اي اس، ولات اي تي. تري بيان. ولات ايم واكسون سيركونفلكس، ولات ايت. شو قبيله كانت ام ات، هنا ولات ايم ات، ايم ايت. هنا غتولي لي ايغ، غتولي ايغ، وهنا ما نديرش لاكسون سيركونفلكس، ندير غير البوان. وشوف علاش كنركز لخويا، وشوف علاش كنركز لختي، وكنركز لك على لاكسون سيركونفلكس، وكنركز لك على البوان باش انت تفهم وتمشي ناشط للجهوي ان شاء الله تعالى. وهبط خبط واحد لايك، الله يعطيك الرضا. يلا يلا، دونك شنو غادي ندير؟ كذلك هنا استاذ، كذلك هنا، وركز معايا. هيا اي اس، هيا اي اس، هيا اي تي. الله اكبر شحال هادشي ساهل. هيا اي ام، ها هي ايت، ها هي شنو اخر؟ ايغ او انت. الله اكبر، ظهر الحق وزهق الباطل. الله اكبر. شحال من فيديو استاذ تفرج، وشحال من درس استاذ تفرج، شحال من مره شرح لنا استاذ في الباسي سامبل وما فهمتوش. والله دابا بديتي تحيد لي العقده. نمشيو دابا لي زوتر فيرب اللي هما لي دو فيرب سورتير و بارتير. وبتخليش دعيوه، وبتخليش دعيوه. دونك هنا كاع الافعال ديال الدوزيام جروب غتطبق على حسهم نفس القاعده. غتحيد لهم اي ار، وغادي لهم لا تيرمينيزون اي اس، اي اس، اي تي، ايم، ايت، ايغ. شحال لا تيرمينيزون ديال الباسي سامبل راه حليل، غير بنادم كيعقدها عليه. دونك واخا نمشي دابا هاد لي دو فيرب، هادو سو سون دي فيرب دو تخوازيام جروب. عقال معايا عليهم، هادو سو سون دي فيرب دو تخوازيام جروب. وعقال معايا عليهم، ركز معايا. هادو سو سون دي فيرب دو تخوازيام جروب، ولكن كيساليو لي باي ار. دابا هنا فين نبداو ندخلو في، ركز معايا ركز معايا. كيساليو باي ار حتى هما كنطبق عليهم نفس هاد القاعده. هاي كنحيد له اي ار، حتى هما كنطبق عليهم نفس هاد القاعده. وكنجي وكنكتب صاغ، وكنكتب صاغ، وكنكتب صاغ، وكنكتب صاغ، وكنكتب صاغ. هاديك هذا لو فيرب سورتير خصك كتبتو سون. كيفاش؟ سون اي ار. حتى هنا كنجي كنكتب بار، كنكتب بار. شنو كنكتب هنا؟ بار سون اي ار. كذلك هنا كنكتب بار، كذلك هنا بانت لك الفكره. الفكره دابا راه بدات كتوضح. الفكره صديقي يا صديقاتي بدات كتوضح. هيا بار. تري بيان، حنا ناضيين. يلا الدراري نمشي غادي ندير لا تيرمينيزون. واش هادي؟ غندير نفس لا تيرمينيزون اللي هي اي اس، وكذلك اي اس، وكذلك اي تي. دابا غادي خصني نكمل لك دابا انا، ودابا دخلت عليك بالله عاد خصني نكمل لك. رابط هنا دير ايم افيك لاكسون سيركونفلكس، وهبط هنا دير ايت افيك لاكسون سيركونفلكس، وهبط هنا دير ايغ بلا اكسون سيركونفلكس غير بالبوان. نكمل الخويا. يلا ايم، كذلك هنا ايت، كذلك هنا ايغ. الله صلاة على النبي، اصليو اللهم صليو على الحبيب. اي اس، اي اس، اي تي. وهنا عندنا ايم، ايت. تري بيان. وعندنا هنا ايغ اللي هي او ان تي. تري بيان تري بيان. غنخلي لخوتي واحد لا سينياتور ديال بروف يوسف فارس بصحتكم وراحتكم، لا كونجيغازون اللي هو الباسي سامبل. نادي كنادي. يلا بارطاجي مع خوتك تا هما يستافدوا. الله يعطيك الرضا. بارطاجي مع خوتك تا هما يستافدوا، وميعادنا ان شاء الله في الفيديو الجايه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.